لكل مشكلة في صديق يحلها. ولما كنت عم بتعرف على الست ندى super intellectuelle، ما كان إلي غير فؤاد اعتمد عليه. فؤاد موسوعة اونلاين 24 على 24، ولما كان عندي اهم موعد كان معي على السمع كل لحظة بلحظتها. وصلت وبلشوا سؤالاتها. شو بتحبي فيرونا؟ فيرونا؟ ما بحب الا جولييت. وفجأة بسؤال واحد نطت سنتين لقدام. وعلاقتنا لوين؟ ولهيك مشكلة ما كان إلي غير صديق واحد بحلها، إبلوم. هلأ مع خدمة live chat من إبلوم فيك تستفسر عن أي موضوع وتتواصل مباشرة مع مندوب بلوم بأي وقت وين ما كنت بالعالم. إبلوم، تكنولوجيا بتسهل حياتك.